ازيكم يا جماعة عاملين ايه؟ كالعادة معاكم حسام في فيديو جديد. ان شاء الله في الفيديو بتاع النهاردة هنتكلم عن هاتف غريب شوية وقوي جدا جدا فوق مما تتخيل. افضل هاتف اتعمل للالعاب، اقوى تليفون اندرويد ممكن تحصله في السوق او حتى مش اندرويد. للأسف الهاتف ده ما هواش متوفر في أسواقنا العربية وعالمنا العربي، لكن في ناس كتير طلبت إن احنا نتكلم عنه، خاصة إنه مواصفاته قوية جدا جدا وسعره قليل. إن شاء الله النهاردة هنتكلم عن هاتف ريد ماجيك 8 برو. شركة نوبيا أطلقت هاتفها الجديد ريد ماجيك 8 برو لأول مرة في الأسواق العالمية الشهر اللي فات. الهاتف ده يا جماعة تقدر تلعب بيه أي لعبة أيا كانت على أي فريم أيا كان الفريم. قبل بس ما نتكلم عن مواصفات وتذهل من اللي أنا هقوله، عايز أقول لك إن الزر اللي موجود هنا في الهاتف ده، الزر اللي باللون الأحمر ده، لو أنت جبته ناحية جوه كده أو قفلته، معناه إن أنا أقدر العب اي لعبه انا عايزها بدون ما يجيلي اشعارات وبدون ما يجيلي اتصالات او اي حاجه. يعني الزر ده خاص بالالعاب بس. لو انا شغلته، لو انا بلعب اي لعبه زي بابجي مثلا او كول اوف ديوتي او اي لعبه، مش هيجيلي اي اشعار على التليفون ولا مكالمه ولا اي حاجه. كأن التليفون اصبح جهاز بلاي ستيشن معزول تماما عن كل الناس. مجرد ما اشغل الزر ده تاني وافتحه تاني، بعد كده اقدر اتلقى الاشعارات والمكالمات اثناء اللعبه عادي جدا. كمان مزود في لعبه بابجي بدول الاتنين دول اللي اقدر اضرب بيهم واعمل كل حاجه، هم جايين في الهاتف نفسه. سيبنا بس من الالعاب دلوقتي وتعالى اقول لك مواصفات كده سريعه عن الجهاز ده وليه التليفون ده مش موجود في اسواقنا العربيه. لانه لو موجود اصلا ما حدش هيشتري غيره. والله انا عشان ما حدش بس يقول ان انا قابض من الشركه دي او انا ما اعرفش الشركه دي اصلا مقرها فين ولا عمري اتعاملت معاها. اساسا هو التليفون مش متوفر في عالمنا العربي، يعني انا مش هستفيد حاجه لما اقول لك ان التليفون ده قوي قوي او ضعيف قوي. بس انا جربت الهاتف ومش مصدق صراحه النتائج اللي انا شفتها. الشاشه بتاعت الريد ماجيك 8 برو بتتميز ان حجمها كبير جدا، 6.8 انش. نوع الشاشه دي اموليد، ومعاك سطوع بيوصل لحد 1300 شمعه، يعني تقدر تستعمل التليفون تحت اشعه الشمس او بالنهار بشكل قوي جدا. 1300 شمعه ده رقم كبير قوي. معدل تحديث الشاشه 120 هرتز، وكمان الشاشه مزوده بمستشعر لبصمه الاصابع. الشاشه دي فائقه الرقه من الجيل السابع مع ميزه الكشف عن معدل ضربات القلب. كل ده احنا لسه في الشاشه. الريد ماجيك 8 برو بيجي مع كاميرا من الجيل الثاني بدقه 16 ميجا بكسل. انت مش هتشوف الكاميرا غير لما تفتح الكاميرا الاماميه، يعني كده انت مش شايف اي حاجه خالص لانها محطوطه تحت الشاشه بالفعل. طب ليه؟ علشان توفر لك الهاتف اثناء الالعاب. الكاميرا ما تخيلكش، بس مجرد ما تفتح الكاميرا الاماميه الكاميرا هتظهر على طول. يعني دلوقتي انا عايز افتح الكاميرا الاماميه وهي مش شايفها موجوده في الهاتف. افتح عادي جدا الكاميرا بتاعتك، دي العدسه الاماميه شغاله. العدسه الاماميه مش هتشتغل الا لما تفتح الكاميرا، لكن من بره كده مفيش اي عدسه في التليفون، مش هتحس ان في كاميرا اماميه اصلا. بالنسبه للكاميرات اللي موجوده في الظهر، زي ما انتم شايفين هم 3 عدسات او 3 كاميرات، 1 2 3. العدسه الرئيسيه دي 50 ميجا بكسل، العدسه الثانيه 8 ميجا بكسل بتاعه الزاويه الواسعه الوايد انجل، العدسه الثالثه 2 ميجا بكسل بتاعه الماكرو والتصوير عن قرب. تعالوا اكلمكم كده عن المعالج اللي موجود فيه. المعالج اللي موجود فيه هو اقوى معالج موجود في السوق على الاطلاق، طبعا بعد الاي 16 بايونيك. يعني ده اقوى معالج موجود في اي هاتف اندرويد. ليه؟ لان كوالكوم سناب دراجون 8 جن 2 الجيل الثاني. الجيل الثاني من اخر اصدار من المعالج اللي هو سناب دراجون، المجهز بنظام تبريد ايس 11 اللي بيشتمل على الجرافين المركب ولوحه تبريد ومبرد توربيني اسفل الشاشه. مساحه التخزين بتاعه الهاتف 256 جيجا، والسرعة 12 جيجا رام. البطارية بتاعته 6000 ملي أمبير، وبتدعم الشحن السريع بقوة 65 واط. الريد ماجيك 8 برو بيشتغل بنظام تشغيل اندرويد 13 مع واجهة ريد ماجيك 6. الريد ماجيك 8 برو مزود بسماعات مزدوجة ثنائية، السبيكرز بتاعته ثنائية، و3 ميكروفون. طبعا منفذ الشحن يو اس بي تايب سي علشان يدعم الشحن السريع. والجميل كمان ان في منفذ للسماعه الاي او اكس، ما هماش ناسيينها. بص، اي لعبه تيجي في بالك ممكن تلعبها بالتليفون ده على اعلى معدل فريم. لكن للاسف التليفون ده مش متوفر في عالمنا العربي. ليه؟ لان سعره اصلا مش مبالغ فيه، سعره 650 دولار فقط. انت متخيل كل الحاجات اللي انا قلتها؟ لسه ما اتكلمش عن الهاتف، بس بديك شويه حاجات في الاول كده، وكل ده سعره 650 دولار. يعني اسعار تليفونات متوسطه في سامسونج وفي نوكيا وفي شاومي وفي هواوي. دلوقتي تعالوا اوريكم تجربه حقيقيه، مثلا لو بتلعب كول اوف ديوتي.
زي ما انتم شايفين يا جماعه بلعب لعبه كول اوف ديوتي زي ما انتم شايفين. طبعا ده اعلى معدل، واللعبه مش بتشتغل على اي هاتف يعني، كل سلاسه، واللعبه جميله جدا. بابجي تقدر تلعبها على اعلى فريم، بس انا حبيت اوريكم جزء بس من اللعبه. اللي عنده اي سؤال يا جماعه اكتبوا له في الكومنتات تحت. لو عايزين نجرب على التليفون ده بابجي واي لعبه تانية انتوا عايزينها اوكي، ما عنديش اي مشكله. لو عايزين نتكلم عليه باستفاضه اكتر اوكي. اشوفكم في فيديو جديد قريب، سلام.